يعد أسبوع اللغة الإيطالية أهم موعد مخصص للترويج ونشر اللغة الإيطالية في الخارج عبر مئات المبادرات المنتشرة في مختلف أنحاء العالم، على غرار الجزائر التي شهدت جامعاتها العديد من الفعاليات، حيث اختير موضوع تحليل دور الإنترنت ووسائل الإعلام والتواصل الاجتماعي عبر التحولات الفيزيولوجية الطارئة على اللغة الإيطالية. La 18e édition de la semaine de langue italienne a été organisée avec le concours de l'ambassade d'Italie, de l'Institut culturel italien et les universités algériennes, notamment l'université Ali Lounisi de Blida et l'université Alger 2, et le département d'italien, allemand et espagnol. Et la raison de cette semaine de langue italienne, c'est la promotion et la diffusion de la langue italienne dans le monde. Depuis 18 ans, nous organisons cet événement pour faire le point sur cette diffusion de la langue italienne dans le monde. وقد شكل الأسبوع أيضاً فرصة لإجراء لقاءات وحلقات دراسية حول موضوع اللغة يشارك فيها خبراء من الميدان بالإضافة إلى طلبة اللغة الإيطالية. Chaque année, on organise la semaine de la langue italienne dans le monde, ici à l'université d'Alger 2. Auprès de notre département collabore dans cette organisation parce que c'est un événement très important dans la formation des étudiants, de nos étudiants. Et alors, on a quand même un département, la filière d'italien, elle a pratiquement 800 étudiants entre licence, master et doctorat. إقبال الطلبة على دراسة اللغة الإيطالية كتخصص هو ميول شخصي عادة لدراسة هذه الحضارة. Depuis mon enfance, راني نتبعها toujours في la télévision, même نقرأ des livres en italien et tout, et j'aime beaucoup la langue italienne. Après, quand j'ai obtenu mon bac, j'ai choisi l'italien comme premier choix, et puis ils m'ont donné mon premier choix directement. Comme on dit en italien, la settimana italiana, c'est très important pour les étudiants parce que c'est genre كلي قرينا des livres, ندو بزاف معلومات, surtout كاين بزاف des personnalités importantes كيما la rappresentante dell'Accademia della Perusia, c'è delle professori, di insegnanti, anche il capo di dipartimento. أنا في الثانوية كنت نقرأ لغة إسبانية. مور ما جبت الباك كانت عندي اللغة الإسبانية والإنجليزية والفرنسية، فقررت ندير لغة خارجة على نطاق المعرفة تاعي، وما لقيتش أحسن من اللغة الإيطالية باعتبار أنه قريبة لنا وكاين بزاف أوجه تشابه بيناتنا وبين الشعب الإيطالي، وايضا التاريخ الايطالي جد مغري لدرجه انه ما تقدرش ما تدرسوش باعتبار التنوع اللي فيه. هذا وقد جرت حوارات ومحاضرات بجامعة الجزائر 2 حول تعزيز ميدان تعليم اللغة الإيطالية والاستراتيجيات الرامية إلى توفير قدر أكبر من الدعم له. بسان يتطرق إلى مرض بإمكان المصاب به الشفاء منه، وهذا عن طريق الكشف المبكر. ومن العوامل التي تساعد كذلك على الشفاء العامل النفسي والتغذية الصحية. نعم، موضوع كثر الحديث عنه خاصة في هذا الشهر الذي خصص له، هو سرطان الثدي. ما هي أعراض الإصابة بهذا المرض؟ كيف يتم التشخيص؟ وما هي التغذية التي يجب اتباعها للوقاية منه؟ أسئلة تجيب عنها ابتسام حارش فيما يلي. سرطان الثدي هو النمو الغير الطبيعي لخلايا الثدي مما يحولها إلى خلايا سرطانية، وهو يظهر على شكل كتلة في نسيج الثدي. تكون غالبا غير مؤلمة، كما يتميز بقدرته على الانتشار لمواقع أخرى في الجسم، وباكتشافه في مراحل مبكرة تكون فرصة الشفاء كبيرة جدا.
فيما يخص العوامل التي تسبب هذا المرض، هناك عوامل عديدة منها الهرمونية، الوراثية، وكان عوامل أخرى. فيما يخص العوامل التي بإمكانها تحمي المرأة من سرطان الثدي، يوجد التغذية الصحية السليمة، النشاط الرياضي المنتظم، الحمل والرضاعة. نبدأ الأول كاين حاجة نعرفوها ديما اللي هي الوقاية خير من العلاج، وأحسن حاجة للوقاية هي التشخيص المبكر. يتم علاج سرطان الثدي عن طريق الجراحة، حيث يتم استئصال جزء من الثدي أو استئصاله كليا حسب الحالة، ليتم بعد ذلك التطرق إلى العلاج الإشعاعي جنبا إلى جنب مع العلاج الكيميائي، الذي من شأنه أن يقتل أي خلايا سرطانية متبقية. Le cancer du sein, c'est un cancer qui occupe la première place dans les cancers en Algérie. Et le traitement médical du cancer du sein ne se base pas sur uniquement la chimiothérapie. Il y a la chimiothérapie, l'hormonothérapie et la radiothérapie. Le traitement médical aussi, il y a la thérapie ciblée. Donc la chimiothérapie, elle est indiquée pas pour toutes les malades. Il y a certains malades où si le diagnostic il se fait à un stade précoce, il y a indication à une hormonothérapie. C'est l'intérêt de faire un dépistage précoce, éviter tout traitement agressif pour la malade. Et puis il y a la chimiothérapie qui est indiquée dans les cas localement avancés ou à un stade métastatique, associée plus ou moins à une thérapie ciblée. إلى جانب الجراحة والعلاج الكيميائي والإشعاعي، هناك عدة عوامل تتدخل في عملية شفاء المريض، فالجانب النفساني يساهم في عملية الشفاء. يبقى العلاج والمرافقة النفسية شيء مهم كثير فيما يخص الأمراض السرطانية بصفة عامة، وسرطان الثدي لدى المرأة يعني هي يبدأ قبل التشخيص، لأنه الناس يعني النساء عندهم مخاوف حول هذا المرض، ولما تشخص المرض يعني تكون عندها سرطان ثدي راح تصاب بصدمة، راح تكون يعني كما يقولوا بعض العبارات اسمها طيح على الأرض. دونك هذا تعبير على مدى يعني أهمية الصدمة، وتبقى تفكر كيفاش راح تعالج، واسكو راح تعيش ولا ما راحش تعيش، وشنو هما الآثار الجانبية تاع العلاج وكيفاش ووقتاش. أمام العلاج راح يزيد الآثار الجانبية تاع العلاج، يعني هناك العمليات الجراحية راح يتم استئصال الثدي بطريقة كلية أو جزئية، هذا راح يأثر لها على يعني النفسية تاعها، كيفاش تشوف هي يعني الصورة تاع الجسم تاعها، وخاصة العلاج الكيميائي اللي في بعض الحالات يطيح الشعر إلى غير ذلك راح يزيد يتوشي لها يعني في الأنوثة تاعها. إن التغذية السليمة هي الأخرى شيء ضروري لنمو جسم الإنسان والاستمرار حياته، بل والحفاظ على صحته، فالتغذية السليمة هي الأخرى تساهم في عملية الشفاء. الجسم تاعنا يوميا يحتاج إلى كميات معينة من الأغذية، وهذه الأغذية تتفرق ماشي كيف تسمى كاين مجموعات غذائية، كل مجموعة عندها الخصوصيات تاعها اللي كيتفادى الأغلبية تاع الأمراض ماشي غير مرض السرطان. ما لازمش نفرط من مجموعة معينة كما باغ السكريات ولا الدهون، هادو يسبوا لنا السمنة ومن بعد يديروا لنا دي كارونس، بعد كون نتجنبوا باغ ما ناكلوش لي بروتين ولا ما ناكلوش الفواكه والخضر، يصراو لنا مشاكل في الصحة. بما أنه دراسات الأخيرة تثبت أن تقريبا 30 إلى 40% من حالات السرطان يمكن تجنبها باتباع نمط معيشي صحي، وحنا كمختصين في التغذية أيضا ندلي بدلونا في هذا الأمر هذا لتحسيس المواطن الجزائري بضرورة اتباع نظام غذائي صحي ومتوازن، طبعا للتقليل من خطورة نسبة خطورة الإصابة بهذا المرض. ما فيش هناك غذاء يعني سحري ولا عنده مفعول يعني هكذا قال الإنسان لما يأكلوه ما راح يصاب بالمرض، ولكن الإنسان مهما كان يقلل من نسبة الخطورة يعني بالإصابة.
إلى جانب العلاج الجراحي والإشعاعي والكيميائي، يلعب كل من الجانب النفساني التغذية السليمة وحتى الرياضة دورا مهما في عمليات الشفاء من أي مرض.